السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم معي في هذا الفيديو الجديد لهذا اليوم. أتمنى أن تكونوا كلكم بخير وعلى خير. أولا وقبل كل شيء نسأل الله العفو والعافية، ونسأل الله أن يرفع عنا الوباء والبلاء وأن يحفظنا بما يحفظ به عباده الصالحين. في هذا الفيديو سأقدم لكم تطبيق ولا في الأحلام، هو بمثابة مكتبة إحصائيات لكل ما يخطر في بالك بخصوص قناتك على اليوتيوب. التطبيق باللغة الإنجليزية، وقد ارتأيت أن أقدم شرحا له باللغة العربية للأشخاص الذين لا يعرفون الإنجليزية. إذا أردتم أن تعرفوا المزيد عن هذا التطبيق وعن خباياه، ما عليكم سوى أن تتابعوا الفيديو إلى الآخر، وفرجة ممتعة. لن أطيل عليكم، لنبدأ بسم الله. التطبيق اسمه تيوب بادي، وستجدونه في جوجل بلاي، يمكنكم تحميله من هناك. هذا هو التطبيق كما ترون في الصورة. عندما نضغط على التطبيق يفتح معنا بهذا الشكل. أولى صفحاته تكون هكذا. في الأعلى نجد عدد المشتركين في القناة، هذا هو كما ترون. ثم بعد ذلك في نفس الصفحة نجد جميع الفيديوهات التي حملتموها على قناتكم. تحت كل فيديو تجدون عدد المشاهدات، عدد التعاليق، عدد الإعجابات والديسلايكات، وكذلك عدد المشاهدات الجديدة التي دخلت إلى قناتكم. كما ستجدون نسبة التعاليق ونسبة اللايكات بالمقارنة مع الديسلايك. ننتقل الآن إلى التعاليق كما ترون في الصورة. هذه هي التعاليق التي تصل إلى قناتكم، هذه هي. ننزل بالسهم إلى أسفل، ستجد كل التعاليق التي وردتك إلى قناتك أو إلى فيديوهاتك. هذه هي كما ترون في الصورة. إذا ضغطنا في هذا المكان ستظهر لنا نافذة هكذا. أول سطر معناه إخفاء التعاليق التي تم الرد عليها، إذا فعلتها ستختفي كل التعاليق التي تم الرد عليها. والسطر الثاني معناه إظهار التعاليق المخفية. لاحظوا معي، أنا فعلت الخيار الأول، أي أنني سأخفي التعاليق التي تم الرد عليها. لاحظوا معي، لم يتبقى سوى التعاليق التي لم يرد عليها. أما إذا أزلنا التفعيل من الخيار الأول فستظهر مرة أخرى التعاليق التي تم الرد عليها. ننتقل الآن إلى ثالث رمز، رمز الكأس. هنا ستجد كل المشتركين لديك، ثم عدد المشاهدات، ثم عدد الفيديوهات التي تم تحميلها على قناتك، وهنا امتيازات حصلت عليها قناتك خلال 28 يوما الماضية، هكذا كما ترون. أما خيار الكرة الأرضية فهذه كلها أخبار القناة، كل ما يخص اليوتيوب، وحتى كذلك التحديثات التي تخص برنامج تيوب بادي. لمن لا يفهم الإنجليزية فلا يشغل باله بهذه الأمور. في قائمة المنيو سنجد اختيارات عديدة. أول اختيار ما يهمنا هو منتدى البرنامج، هذا هو فيه كل الأخبار التي تخص البرنامج كما ترون في الصورة، وهذا أيضا لا يهمنا كثيرا. ننتقل الآن إلى Our Channel، وهذه هي قناة التطبيق على اليوتيوب. كما ترون عديد من القنوات تتحدث عن نفس التطبيق.
إذا ضغطنا على خيار أبجريد ستظهر معنا هذه الصفحة. من هنا يمكنك شراء بعض الامتيازات داخل التطبيق، لكن لا يهم الأمر. ومن هنا يمكنكم تسجيل الخروج. إذا ضغطت على 3 نقاط بجانب كل فيديو ستظهر لك هذه اللائحة. يمكنك الرد على التعاليق، يمكنك إخفاء التعاليق، ويمكنك أن تحذف التعاليق التي لا تريدها. هذه القائمة توضح لنا الفيديوهات العلنية والفيديوهات غير المدرجة والفيديوهات الخاصة. الآن سنذهب إلى خيار آخر، نضغط على أول فيديو ستظهر معنا هذه اللائحة. الاختيار الأول يخص الصورة المصغرة، بحيث يجب أن تكون ضمن مقاسات مضبوطة، وصوري المصغرة التي أضعها في قناتي مقاساتها 1350 بالطول و750 بالعرض. أما الاختيار الثاني فيخص الكلمات الدلالية في العنوان، والاختيار الثالث يخص الكلمات الدلالية في صندوق الوصف. أما الاختيار الرابع فيخص العنوان، يجب أن لا يكون العنوان طويلا حتى يسهل اليوتيوب قراءته. هنا يطلب منك إضافة بطاقات إلى الفيديو خاصتك، أما الاختيارات الأخرى فلا نحتاجها. إذا أردت من التطبيق أن يرسل إليك إحصائيات لفيديوهاتك ما عليك إلا أن تضغط Send Now كما ترون في الصورة. الآن سأريكم كيف يكون الوضع إذا كانت لديكم أخطاء في الفيديو. كل الألوان الصفراء تدل على أن هناك أخطاء في فيديوهاتك يجب عليك تصليحها. هنا عدد الأخطاء التي تم تصليحها، وهنا عدد الأخطاء التي يجب عليك تصليحها. وإذا أردت أن تتوصل بتقرير عن الإحصائيات الأخطاء في فيديوهاتك ما عليك إلا أن تضغط Send Now. إذا أصلحت الأخطاء في فيديوهاتك فهذا يعطيك فرصة بأن تكون فيديوهاتك ضمن قائمة الفيديوهات المقترحة في اليوتيوب. إذن هذا هو التطبيق، ويجب على كل صاحب قناة أن يتوفر عليه إذا أراد أن يرفع بمستوى قناته وتظهر ضمن الاقتراحات اليوتيوب اليومية. إلى هنا أكون قد أنهيت هذا الفيديو. أتمنى أن أكون قد شرحته بشكل سهل وبسيط وواضح ليتسنى للجميع فهم هذا التطبيق. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوني من الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وضغط زر الإعجاب، ثم ترك تعليق تحفزوني على الاستمرارية. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وآخر كلامنا: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.